يو وات از سكواد، هاو ار يو؟ لاباس عليكم؟ مرتاحين؟ هما هادوك ذاتس فاكين جود، داكشي اللي بغيت. ولا كنتي ما مرتاحش خذ لك حلوه شي العيد، ولا غير تفرج في الفاكين فيديو وغادي تحس بانك مزيان. اوف كورس الا كنتي من عشاق الرعب فهاد الشين هذه هي المناسبه ليك نتايا، ولا نتيا. ولا كنتي من عشاق الحموضه خرج من هاد الشين هذه لحقاش ما فيهاش كاع الحموضه. اوراسكو سكواد. سو اليوم الخوت عندنا قصص رعب المتابعين. كنت ديجا لحقت هاد الفاكين فيديو مع الدراري وقلنا لكم لوحوا بزاف ديال القصص ديالكم في الفاكين كومونتير، وجاو سيريوسلي شي 1100 كومونتير، يعني بزاف ديال بنادم باغي القصه ديالو تبان في هاد الفاكين شانل. سو داكشي اللي غادي ندير اليوم، غادي نحاول نعاود الماكسيموم ديال القصص اللي عاودتو لي نتوما في الكومونتير. وبالنسبه للاخرين جست فاكين تراست مي تيقوا بيا، راه غادي يجي واحد النهار اللي غادي ندوزكم، انا كنواعدكم فهمتيني. ولكن عاوتاني الا كانوا اكثر من 1000 ديال القصص راه اوف كورس هذه حاجه باينه بانني ما نقدرش ندوزهم كاملين. واش عارفين شحال هي 1000 كومونتير وكل كومونتير فيه قصه قداش، يعني كيفاش غادي ندير انا لهذا الشيء؟ فهموني. اوراسكو سكواد، انا كنوعدكم بلي غادي ندير كاع اللي في جهدي. اوكي الا بي سو ماتش. سو قبل ما نبداو كتبوا لي القصه ديالكم في الكومونتير، والشين الثاني اللي تلقاوه في الديسكريبسيون راه غادي نولي نغني فيها، نحط فيها داك الشيء غير يا خليكم على الفاكين انترو. الا بي سو ماتش بيس. Gucci fake fuck Gucci قدام scream I get been so cheap flan so cheap form لتقوم كومبان واخا تكونوا كاينين انا كان. القصه الاولى ديال الينا تي في اللي كتقول لنا خويا انس انا غادي نقول لك القصه ديال الرعب ديالي. هذه واحد القصه حقيقيه وعشتها ديال بصح، واخا هي قصيره شويه ولكن كنوعدك بلي هذه القصه راه حقيقيه. انس شوف انا تايق فيك من دابا. واحد المره كان الليل وكان كلشي ناعس وانا شدني العطش بزاف، نضت مشيت للكوزينه وحنا عندنا الطواليت كاينه حدا الكوزينه، كان الباب ديال الطواليت محلول والضو كان طافي وكنت كنشوف اختي في الطواليت واخا انا راني خليتها ناعسه في البيت، وبقيت كنسول راسي شكون هادي، واش اختي، واش انا كنتخيل ولا كيفاش. ومن كثرة الخوف اللي كان فيا في ديك اللحظه قلبت الدوره ودرت راسي بحال ما شفت والو ورجعت لبلاصتي باش ننعس، وكان الخوف قاتلني ديك الساعه. وفين ما كنغمض عينيا كنرجع نشوف ديك البنت اللي هي اختي، وكنتفكر ديك الطريقه اللي كانت كتشوف فيا، كانت ديك اختنا كدير فيا شي شوفات اللي شي خلعوا بزاف. صافي نعس الغد ليه اول حاجه درت هي نط مشيت عند اختي سولتها قلت لها واش انت اللي كنتي البارح في الطواليت مع الساعه الفلانيه وكذا؟ قالت لي لا راه ماشي انايا. هاد القصه داز عليها بزاف ديال الوقت ولحد الساعه ما عرفتش واش كنت كنتخيل ولا داكشي وقع ليا بصح. بليز حطوا لي لايك وطلعوا لي الكومونتير باش يقرا انس. اختي الكومونتير ديالك ضرب بشي 640 لايكس، راه بزز مني غادي نشوفوا. هذه قصه زوينه ودوزتي واحد الاكسبيريونس اللي كريزي از فاك وحمقى وحق الله راه باش يطرى لك هاد البلان هذا وانت شاكه واش هذيك جنيه ولا راه شي حاجه اللي كريبي از فاك. وزيد عليها ملي سولتي اختك في الصباح قلتي لها واش انت هي هذيك، قالت لك لا، يعني حيدتي الشك، يعني راه ماشي اختك اللي كانت، يعني شي حاجه وحده اخرى. سو كاين جوج ديال الفرضيات، يا اما انك شفتي شي جنيه بصح وانا ما عرفتش على الجنيه غادي تبان لك، ما عرفتش يعني جنيه جالسه في الطواليت ما لقاش ما يدار شافتك انت غادا للكوزينه قالت اجي نخلع الينا تي في وصافي خلعتك. والفرضيه الثانيه هي انك انت غير تخيلتيها، يعني فهمتيني انت كنتي موالفه واقيلا كتشوفي اختك في الطواليت بديك الطريقه وتخيلتيها تهيأ لك ان راه شي واحد تماك واخا الطواليت ما فيهاش شي واحد. سو في كلتا الحالتين ما كيهمش شي ما حد ما اذاتك حتى شي حاجه، صافي عينك شافت صافي موت انا ما تاذيونيش، تاذيني شي واحد راس وندير ليه بحال هكا. ذاتس فاكين رايت. اي واش الفرده ندوزو للقصه الثانيه ماذا فاكر. شمس ضحى اللي كتقول لينا انا خويا عندي واحد القصه حقيقيه من القصص العديده اللي وقعت لي في حياتي مع العالم الاخر ولا العالم ديال الجنون، وكنقسم لكم بالله العلي العظيم انها قصه حقيقيه. اختي انا متيقك بلا ما تحلفي. بدات القصه من واحد النهار في سنه جديده، انا كنت عند الاخت ديالي في دارها. المهم مشيت للحمام وانا من العاده ديالي كل نهار كنت كنمشي بزاف للحمام وكنبقى جالس مع الجلاسه والعيالات وداكشي كامل، وكندوز له وقت تما نهار كامل تقريبا في العشيه وداكشي كامل، وكنبقى حتى كيتسد الحمام بالليل. وطبعا بالليل راه كيبقاو دوك الطيبات باش كيسيقوا الحمام وكيمسحوا المرايات وتيقادوا داك البلانات كاملين. وانا واحد النهار قلت لهم انا عاونكم لحقاش ما كانش عاجبني المسيح ديال المرايات، تيبقاو مضببين وشي حاجه بحال هكا، وانا كنت باغا نمسح دوك المرايات.
فعلا جبت الجورنال ومسحت المرايات حتى رجعتهم واضحين مزيان، الخبشه فيهم ما بقاتش كاع، ولاو مرايات نقى من حياتي، فهمتيني؟ صافي هي هذيك رجعت للدار وتعشينا انا واختي وراجلها وبنتها وولدهم الصغير. مشات الاخت ديالي لبيتها هي وراجلها وولدها الصغير، وبقيت انا والبنت ديالها. صافي هي هذيك طفينا الضوء وتكينا وقطعنا الحس، وكل واحد فينا كيسحاب ليه باللي راه الاخر ناعس، وكان الظلام شويه وانا نشوف واحد المراه قصيره القامه، يعني شي مراه قصيره جايه بالاتجاه ديالي وكتشوف فيه شي شوفات بحال هذيك المراه غضبانه مني. وات ذا فاك، وهضرات معايا غير بالشوفات ديالها، يعني ماشي هضرات معاها بالفم، يعني غير بالشوفات ديالها بحال كدير فيها بحال هكا. يعني راه غير هاد الشوفات غادي يبينوا لك بان ديك المراه كانت غضبانه من شمس ضحى. وات وشويه وانا نسمعها كتقول لي علاش مسحتي دوك المرايات، نتيا ماشي سوقك، دخلي سوق راسك، واخر مره نشوفك مسحتي دوك المرايات. غير قالت هاد الهضره وهي غبرات اختفات بحال ما عمرها كانت هنايا. انا في الحقيقه ما خفتش منها في ديك اللحظه، رجعت نحاول نعس وانا كنسمع الماء مطلوق بحال شي واحد طالق الروبيني في الطواليت. وفجاه بنت خالتي كتعيط ليا، خالتي ما عرفتش تقول لي حل الروبيني. ما قدرتش نقول لها شنو وقع مع ديك المراه اللي جات عندي، فهمتيني؟ ولكن الماء ما بغاش كاع يتقطع. نطت انا في الظلام باش نشوف واش شي واحد من الجيران هو اللي طلق الماء ولا شي حاجه، ولكن لا، حتى شي واحد من الجيران ما كان طالق الماء. اختي وراجلها وولدهم الصغير كانوا ناعسين وسادين عليهم الباب. فجاه عاوتاني بنت اختي شعلت الضوء وكانت المفاجاه، الماء كان نازل من السقف، يعني ما كاينش شي روبين اللي مطلوق باش الماء هابط، الماء هابط غير هكاك من والو. وات فاك، داك الماء منين جا؟ بنت اختي تخلعات بزاف، مشات فيقات ماماها وباباها وبدات كتغوت وانا ساكته. حاولنا نديروا قناه المجد للقران الكريم، عرفتي كنتفكر ديك اللايف ديال قناه المجد للقران الكريم، قران يتلى اناء الليل واناء الصباح. ذكريات اخوتي، ذكريات ناضيه. المهم حاولت انني نطلق القران الكريم، ولكن للاسف ما كانش فيها القران، كانوا ديك الساعه طالقين غير الاحاديث. بالصعوبه طحنا في واحد القناه ديال القران وما جاناش كاع الناس حتى للصباح، عاد انني زعمت وقدرت انني نعاود لهم داك الشيء اللي شفت. ومن حسن الحظ ديال بنت اختي انها ما شافتش المراه منين وقفات عليا. هاد الواقعه وهاد المصيبه اللي طرات ليا كانت هذه اول مره غادي توقع لي شي حاجه، وكانت حاضره معايا ديك بنت اختي هي اللي شهدت بان راه ديك الماء هبط من والو. اقسم لكم بالله راه الحقيقه الخوت، وانا واقع لي في حياتي بزاف ديال الاحداث مع العالم الاخر. يو ذيس از سو فاكين كريبي. انا ما عرفتش علاش بزاف ديال الناس في هذا العالم هذا كيطراو لهم بزاف ديال الحوايج اللي تيخلعو از فاك، وانا اللي كنبغي داكشي يطرا ليا ما كيطراش. يلا كنبغي غير شي مره طرا شي حاجه خارقه للعاده بزاف، انا فهمتيني طيح شي يعني بالسقاف طرا شي حاجه نصوروا لكم، ما والو وجدون عندي ناسين هنايا، فهمتيني؟ اجي نصرف قليل الله يحفظك. بقينا هنايا. القصه الثالثه ديال واحد اختنا عاوتاني سميتها كيم رقيه. عرفتي شحال ديال البنات اللي ما مصيفطين قصص بزاف. المهم خويا انس انا سميتي رقيه، ما غنبدلش السميه. واحد النهار عائلتي قرروا انهم يسافروا لفاس. المهم كان واحد الامر اللي مستعجل بين العائله، ملي مشاو خلاوني انا واختي الكبيره بوحدتنا في الدار. مشاو مع الصباح بكري باش يلاه يشدوا الطريق ويوصلوا تما شويه بكري. اختي مشات خرجت معاهم باش تمشي للمدرسه، معايا كتقرا في المدينه خاصها تمشي بكري. صافي مشاو خلاوني بوحدي في الدار. وصل الحال باش انا نمشي للمدرسه لحقاش حتى انا كنت قاريه مع 8. وقبل ما نمشي دخلت لواحد البيت كانوا فيه المونيكات، نزلت كل وحده دورتها على وجهها، يعني قلباتهم. علاش ما عرفتش علاش جاتني الضحكه في هاد اللقطه، ولكن علاش دورتيهم زعما؟ علاش كانوا بزاف ديال المونيكات وكلهم حاولت انني نقلبهم على وجههم، علاش الله اعلم. صافي مشيت، دابا الدار ما فيها حتى شي واحد، حنا خلينا الدار نهار كله وهي خاويه حتى حد ما كاين في الدار. المهم ساليت القرايه، دزت عند مرت عمي بقيت معاها حتى جات اختي الكبيره باش نمشي انا وياها. المهم مشيت للدار، دخلنا، مشيت انا واختي لذاك البيت اللي فيه المونيكات بزاف. ملي دخلنا اول حاجه شفناها هي ديك المونيكات كانوا البلايص ديالهم مبدلين، يعني كل وحده في بلاصه. ولقيت عاوتاني واحد جوج ديال النونوسات معانقين، وات ذا كانوا كيديروا الحب. المهم انا ما ديتهاش في هادشي كامل، اختي دايره كتبدل حوايجها ودوك المونيكات تحركوا وحبسوا، يعني المونيكات داروا بحال هكا تحركوا وما يحبسوا.
وهي شافتهم ملي تحركوا وحبسوا. هولي شيت، انا في ديك اللحظه تجمدت في بلاصتي وبقيت مصدومه بزاف. اختي دارت شافتني مصدومه وهي تقول لي سبحان الله رقيه امالكي، وانا نقول لها المونيكات تحركوا وحبسوا قدام عينيا. What the fuck is this؟ اختي تصدمات وبدات كتقرا في القران وطلعنا ليطاج الفوقاني وطلقنا حتى تماك القران. خلعتيني يا صاحبي، والله الا خلعتيني يا صاحبي. عندك شكون شي جن خويا متلبس ليا. المهم الخوت هو مروان جا. كي داير اخي مروان هاني؟ بخير مرتاح؟ بخير. دابا انت كتحس بالتأزم فهمتيني مع داك اللوغو ديال راجلك ملي كان تيكون موراك كنتي كتحس بالراحه. دابا كاين شنو كاين؟ تفول صافي. هي هذيك ملي طلعنا للايطاج الفوقاني مع طلقنا القران سمعنا البيش اللي فيه المونيكات تزدح بواحد القوه اللي بزاف. اختي وجهها ابيض بزاف بقوه الخلعه وانا جاتني البكيه وموراها اختي بدات كتضحك زعما باش تبرد عليا وهي انا راني حاسه بها راه غادا تفرقع من الخلعه. المهم عيطنا على مرت عمي اللي مشيت عندها معايا كانت قريبه لينا فهمتيني. قلنا ليها تجي باش تبات معانا لحقاش كنا مخلوعين بزاف. قالت لينا نتوما اجيو عندي. حنا في ديك اللحظه ما كنا قادين حتى نوضوا من الفراش عاد غادي نوضوا ننزلوا باش نمشيو عندها. المهم صافي نعسنا. انا فقت مع 3 ديال الليل مع قوه الخلعه فهمتيني. راه ملي كتكون مخلوع راه تقريبا راه ما كتنعش راه كتبقى تفيق وكتعاود تفيق وكتعاود تفيق. فاك الخلعه. اش كتشوف فيا خويا علاش؟ وزيدون فيقنا غير واحد القريص كنت كنحس بحال شي حاجه ولا شي واحد كان كيقرصني في ظهري. نط لقيت اختي فايقه وانا كنت خايفه من اختي لا تصدق مسكونه ولا شي حاجه لحقاش دوك الملامح اللي كانوا في وجهها مشيني خلعوني. كنشوف فيها نقول هذه دابا غادي تسكن في اي لحظه فهمتيني. المهم جا الصباح نزلنا حلينا الباب اللي فيه المونيكات جمعناهم ولحناهم في الزبل حاشاكم من تما. وانا كنخاف من المونيكات. انا هاد القصه كتبت هذاك النهار وكاع ما درتيها عافاك دوزها. انا دوزتها اختي. ودابا السؤال نتوما علاش مربين بزاف ديال المونيكات في داك البيت علاش؟ المهم انت مروان راه ما كنتيش حاضر القصه انا غادي نعطيك واحد الخلاصه. هذه واحد البنت هي واختها والديها سافروا وكاين واحد البيت عندهم في الطبقه التحتيه ديال الدار هذاك القبو عندهم تما بزاف ديال المونيكات جامعينهم وحاطينهم تماك. سولني علاش حاطينهم تماك؟ ما عرفتش علاش الله اعلم. واش مربينهم جيبوا القطوط سبوعه نموره. كاين شي واحد اللي مونيكات عندهم تما شكون هما؟ لا حتى شي ماش اختي عندكم ماشي اختي كتب لنا واش ما عرفت مونيكات علاش كاينين يعني كان شي واحد عزيز عليه مونيكات شكون قالتها؟ ما كتبانش السبب علاش. لا ما كتبانش غير كاينين وصافي. ما عرفتش هذا هو السبب. واحد النهار سافروا والديهم وخلاوهم بوحدهم في الدار وطرانوا بلاناج مع هاد المونيكات هادو. هي هاد البنت هادي ملي كانت غادا للمدرسه مع 8 ديال الصباح سافروا وليدهم مع طرود ملي كانت هاد البنت هادي غادا للمدرسه مع 8 ديال الصباح شدت المونيكات وقلباتهم على وجههم. سولني عاوتاني علاش ما عرفتش. رجعات من سميتو هي واختها لقاو بان المونيكات كل وحده وفين البلاصه اللي تحطوا فيهم في الاول ماشي هي ولقاو واحد 2 مونيكات معانقين. عرفتي المونيكات دايا خوزه اس اكس مونيكي. الضحك صافي من طرات البلان طلعوا هما الفوق وطلقوا القران. مع طلقوا القران تزدح الباب وما قدوش ينعسوا. وهاد البنت هادي حست بان شي واحد كان كيقرصها في ظهرها. انا كنظن شي مونيكا اللي قرصتها في ظهرها. وانت شكون هذيك اللي مع الكرا شكون هذيك اللي ما فهمتيني يطلعوا على المونيكات في راسها وبغات بنادم فهمتيني وجات عندك انت هي. اختي هاد القصه اللي كانت بصح وكنتو نتوما لحقاش انا ما كنعرفش شي عائله مغربيه دايرين بيت فيه مونيكات شي حاجه ما كنظنش شي حاجه اللي ماشي ديال المغاربه فهمتيني. المغاربه كيحطوا غير شنو يحطوا في داك القبو تيكون محطوط تما الصبابط الخنزير شي برويطه مع ديك ولا يحطوا داكشي الحامض تماك. راه كاين واحد القبو واش واحد القبو خوجي. المهم بالرجوله كانت قصه زوينه ومزيان. ملي انا راه النصيحه اللي غادي نعطيك هي تلوحي دوك المونيكات وانت ديجا لحشيهم صافي. دابا قالت لك هي من ديك اللحظه وهي كتخاف من المونيكات. يلا حيت قرصات لا ماشي على القريص حيت تفتح الباب ما حيت دوك البلاناج طراو فهمتيني. المونيكات كانوا ساكنين مع عشا قنديشه كامل يطق. تصور عشا قنديشه. ولكن الا كانت عشا قنديشه ساكنه كاع المونيكات وجوج مونيكات داروا يعني واش عشا قنديشه دارت مع راسها. خويا غادي ندوزو القصه الاخرى. اسمح لي ولكن غادي ندوزو القصه الاخرى ما نتسطى لكم من هنايا.
السلامه.